السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم هو اكثر فيديو كتسناوه لان فيه الاجوبه ديال اغلب الاسئله اللي كطرحوا عليا بخصوص الضمانه، بخصوص الفلوس، بخصوص الوثائق اللي كيطلبوها في الفيزا، بخصوص اللغه. بزاف ديال الامور غادي تعرفوها اليوم بالديتاي، يعني غادي تكون ديتايي، والامور اللي هي مستجده ديال الوثائق ديال 2020 ماشي شي حاجه اللي قديمه. ولكن قبل ما نبداو هذا الفيديو غادي نقول لكم بان في الاستاتستيك ديال اليوتيوب كيطلعوا لي بانني 85% ديال الناس اللي كيشاهدوا دي فيديو ماشي مابونيين او ولا ماكتيفين شي لاغم ديال النوتيفيكاسيون، هذيك الجرس ديال التنبيهات. لهذا غادي نقول لكم اول حاجه اللي تبداو بها هودوا لتحت باش اكتيفيو، باش تابوني الا كنتي باقي ما مابونيشي، وتاكتيفي لاغم الا كنتي من الناس اللي ديجا مابونيين. اكتيفي لاغم باش تطلع لك لا نوتيفيكاسيون. وثاني حاجه دوز الانستغرام، لانني ماشي كنعمل فيديوهات على اي حاجه، كاينه مستجدات، كاينه اخبار، كاينه تواريخ، كاينه بزاف ديال الامور اللي كتبدل تقريبا كل يومين ولا 3 ايام، وانا ماشي من الناس اللي دابا ساعه كيمل عليهم الفيديو. دونك الاغلبيه ديال الاخبار اللي هي قصيره وبسيطه، بحال اخر خبر اللي كان اللي تزول الترجمه ديال الوثائق الاسبانيه الا بغيتي تعمل المعادله ديال البكالوريا، هذا واحد الخبر اللي هنا بزاف ديال الناس، واحد 500 درهم، وغير الطريقه ديال المعادله ديال البكالوريا. ولكن انا ما نوضش نعمل عليها فيديو، حطيت كل شيء غير في انستغرام، كنشرح كل شيء في لي ستوري ديالي وفي لي بوبليكاسيون. لهذا دوزون انستغرام. دونك الفيديو ديالنا اليوم هو غادي نهضروا فيه على الفيزا. من بعد ما انك تسجلتي في التكوين المهني او تسجلتي في لافاك، يعني خلصتي الرسوم ديالك، عطاوك الوثيقه بانك مسجل، كتجي الوقت باش انك تدفع الفيزا في المغرب. هاد الفيزا هي فيزا اوتيديون، طالب، ماشي فيزا ديال تشنغن، ماشي توريسم نورمال. هذه فيزا خاصه بالطلاب اللي فيها وثائق اللي هما خاصه ديال الطلاب. لهذا غادي نبداو نشوفوا الوثائق وحده بوحده. هذه اول حاجه، ولكن قبل خصكم تفهموا جوج ديال المفاهيم اللي هي اساسيه. اول حاجه هي اسبانيا عامله بيزنس، ما عاملاش جمعيه خيريه، ما كتعاونش الناس، ما كتكونش الاطر، ولكن هي عامله بيزنس اللي من خلاله كتربح الفلوس. يعني انت خصك تكون عندك فلوس، عندك باش تصرف على راسك. بزاف ديال الامور كتحقق فيك عادي كيمكن لك تجي تقرا في اسبانيا. يعني هي اسبانيا ماشي غادي تقول لك مرحبا بك وليدي انا غادي نكونك وغادي نقريك طال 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 طال. نو، هي الهدف الرئيسي اللي عندها هي انه سي ان بيزنس اللي فيه الرواج ديال الفلوس اللي كتدخلو انت لهاد الدوله ملي كتجي تقرا فيها. ثاني حاجه، ملي غادي نبقاو نشوفوا الوثائق والمصاريف وهاد الامور هادي، غادي يبدا يبان لك بانه واو هادشي فيه الخساره بزاف. ولكن خصك تفهم بان هذا سي ان بروجي، هذا واحد المشروع هو انت، وغادي تصرف عليه واحد عام، عامين، 3 سنين، او حتى 4 سنين مثلا باش بغيتي دير الكراد والليسونس ديالك، او 5 سنين باش دير الماستر. ولكن واحد المشروع اللي كيبقى يرد لك فلوسه من بعد. راه انت كدير واحد الاستثمار في راسك، باش ما نقولوش بان الفلوس هذه راه كتضيع. راه داك الفلوس اللي كتضيعها مثلا انت في 5 سنين، ملي كتبدا الخدمه وغير في واحد عام ونص او عام او عامين، راه كتكون رديتي ديك الفلوس اللي خسرتي كامل، رديتيه وبديتي كلشي كيكون الربح ديالك وتبدلات حياتك. لهذا ما نشوفوش المنظور انه كلشي خساره، راه هو مشروع وانت هو صاحب المشروع، وانت هو المشروع بحد ذاته. هذه النقطه الثانيه اللي ضروري خصنا نفهموها. الا فهمنا هاد جوج ديال النقط هادو، غادي نقول لكم اجيو دابا ونبداو ان شاء الله يا ربي نشوفوا الوثائق اللي كيطلبوا في الفيزا، وغادي نكومونطيوها، وغادي نشرحوا وحده بوحده شنو هي. الى بدا ان شاء الله يا ربي. اول حاجه، هاد الوثائق اللي غادي تشوفوا كامله، يعني نقدروا نلخصوها في 3 ديال الانواع ديال الوثائق اللي كاين. اول حاجه وثائق اللي متعلقه بالمؤسسه اللي غادي تقرا فيها، ثاني حاجه وثائق اللي متعلقه بك انت، وثالث حاجه وثائق اللي متعلقه بالفلوس والضمانه وداكشي. هذا اجيو يلا نبداو نشوفوا وثيقه بوثيقه كيفاش غادي تكون. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا في الصوره، عندنا هذه هي الوثائق اللي خصنا نجمعوا من ديال باش نطلبوا الفيزا ديال ايتيديون هنايا في الرباط. راه سلامين في المغرب كامل، في جميع القنصليات ديال المغرب كامل، ما كايناش شي فرق بيناتهم، لانهم سي لو ميم زعما بروسيدور. دابا نبداو الوثائق باش ما يكونش الفيديو طويل، لانني عييت ما نصور ونعاود، وزعما كنجبر بانني كنقرب النص ساعه، وما بغيتش دابا. غادي نحاول انني نختصر بزاف ديال الامور، ولكن غادي نعطيكم الشرح كامل. اول وثيقه اللي هي دو فورميلور دو دوموند دو فيزا ناسيونال او فيزا تشنغن، سي لو سيجور انفيريور 90 يوم اللي هي 3 شهور. ولكن بما اننا حنايا غادي نقرا واحد العام الدراسي اللي هو كامل، دونك
غادي يكون عندنا دوموند فيزا ناسيونال. هاد دوموند فيزا ناسيونال هو هذا. دونك كتخرج جوج ديال الفوتوكوبيات، يعني كتخرج جوج وعندك جوج ديال التصاور اللي كتلصقهم هنا غادي نشوفوهم دابا. دونك كتعمر المعلومات الشخصيه اللي ديالك هي هنايا كامله. شنو هما الوثائق اللي اصلا كتدفع مع الفيزا هما كتسيليكسيونهم هنايا. امور اللي هي مهمه ما خصك تنساش. لوبجيكتيف ديال الفواياج ديالك هو مثلا هو لي زيتيد، او هنايا كتعمر المعلومات ديال المؤسسه وهاد الامور هذه كامله. واهم حاجه ما تنساهاش هما هذه لي كوردوني ديتابليسمون، فين غادي تقرا انت. ضروري خصك تعمر الاسم ديال المؤسسه، لادريس ديالها، النيميرو ديال التليفون، الايميل ديالها، فوقاش غادي تبدا القرايه وفوقاش غادي تسالى القرايه. حيت الا ما عملتيش فوقاش غادي تبدا القرايه راه ممكن انهم يتعطلوا عليك بزاف في الجواب ديال الفيزا. كتعمر هاد المعلومات هذه كامله وهذا هو المهم فيها. دونك نرجعوا حنايا الوثائق. قلنا جوج ديال الفورمولير ديال دوموند فيزا ناسيونال، معاهم كتزيد جوج ديال لي فوتو ديال ليدونتيتي، جوج ديال الصور اللي لاغيير ديالهم خصو يكون بيض، الفورما ديالو ديال 3 في 3 جوج. كتمشي عند المصور كتقول له بغيت ديال الفيزا غادي يعطيهم لك، ما كاين حتى شي مشكل نهائيا، راه هو غادي يوجدهم لك. هنا عندنا باسبور فالابل او موان بور لا ديغي ديال سيجور ايتود. الباسبور بالنسبه للفيزا ديال ليتود خصو يكون فايت 6 شهور، ضروري خصو يكون فيه المده ديال 6 شهور الفوق. وكنقدموا بريزونطي لوريجينال، خصنا نقدموا الاصلي وواحد لا فوتوكوبي عليه. هذه واحد الناحيه. فوتوكوبي ديال الدوكيمون ديدونتيتي دو دوموندور ديال سي ان، الليفري ديال الفامي، الفوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال والحاله المدنيه. هادو بجوجهم خصك تعمل. هنا بور لي دوموندور نو ماروكان، هنا حنا اصلا ماشي مشكل. عندنا photocopie titre du titre au diplôme donnant accès aux études qui doivent être réalisées en Espagne. عندك photocopie ديال الوثائق ولا ديال الدبلوم اللي غادي تقرا به في الاسبان. مادام انت غادي تقرا هي التكوينيه الجامعه، دونك الوثيقه اللي غادي تعمل ليها فوتوكوبي هي ليكيفالونس ديال الباك. الباك وليكيفالونس ديال الباك هما اللي غادي تسجل بهم، ولا كانت عندك حتى السيليكتيفيتات اللي غادي تدخل في الجامعه حتى هي اللي كديرها. دونك هذه هي امور نبدا شويه مزيان. هنا عندنا كيقول لك ديغي دي سيجور سوبيريور 180 جوغ، هي باش يعطيوك تيتر سيجور ديال ايتيديون في اسبانيا. ضروري خصك تجي تقرا هنايا من 6 شهور الفوق. الا كانت 6 شهور من القلب مثلا اللغه ولا شي فورماسيون ولا شي حاجه فيها 6 شهور التقط، لا كيعطيوك غير فيزا سياحيه، فيزا توريزم. ولكن الا كانت 6 شهور الفوق كيعطيوك الاقامه ديال الايتيديون. الا كانت فايته 180 جوغ اللي هي 6 شهور وعندك اكثر من 16 عام، راه خصك ضروري تجيب ليكستري ديال الكازي جوريديك ديالك، ريسون ديال حسن السيره. مزيان كتمشي لي الكلمه ديالها كامله ما عرفتش علاش، ديال حسن السيره، وتكون خرجتيها ان شاء الله في 3 شهور الاخرى وفيها ديال 5 سنين الاخرى فين في الدوله اللي عشتي فيها انت. دونك ليكستري ديال الكازي جوريديك ديالك ريسون ديال 3 موا ماكسيموم ديليفري par les autorités du pays ou intéressés ou réside au cours ديال 5 سنين الاخرى. هاد حسن السيره خصك تعمل على بوستي ديال الايه، دو ايت روفيتي على بوستي ديال الايه، ومن بعد كترجمها اللغه الاسبانيه سير ديالنا الاسبانيول. سيرتيفيكا ميديكال ريسون، الشهاده ديال الطبيه اللي تكون حديثه، يعني ما تكونش فايته 3 شهور، هذه ضروريه. كل قنصليه وكل مدينه عندها واحد لو نومبر ديال الدكاتره، عندها واحد الدكاتره وواحد المستشفيات اللي كتعامل معاهم اللي هما مرخصين لهم باش يعطيوك واحد الشواهد. سمعت بان في الرباط وكازار الثمن ديالهم غالي واحد 700 حتى 900 درهم، ولكن في طنجة عموما كاينه واحد الدكاتره اللي هما اصلا معترف بهم كيعطيوك شهاده، لانهم معترف بهم لانهم كيعطيوك شهاده اول حاجه بالاسبانيه، يعني ما عندكش من لا ترجمه لا والو. والثمن ديالهم صراحه لا في طنجة تقريبا واحد 200 درهم، ماشي حتى عندك 700 900 درهم. واخا دابا الوثائق هنا سيرتيفيكا ميديكال حنا قلناها بان ما فيك حتى شي مرض، ما عندك حتى شي اشكال كيمنعك زعما بانك تجي تقرا هنا اسبانيا وصافي. هذا هو سيرتيفيكا ميديكال ساهله القضيه ديالو. واخا دابا غادي ندخلوا في الامور ديال الضمانه والامور ديال الفلوس، يعني خصك تثبت بانه عندك باش تصرف على راسك في اسبانيا. ضروري خصك تبين لهم بان راك برزقك وراه انت قادر انك تصرف على راسك. هما ما عندهم يعملوا بواحد اللي غادي يصرفوا عليه او واحد اللي غادي يسرق باش مثلا يصرف على راسو، ولا ما البطاليه اللي عندهم راه كافيهم. هما بغاو شي واحد اللي يصرف على راسو بيدو. دونك هنايا لي ressources nécessaires à la prise en charge des frais de séjour et de retour au pays de provenance.
الموارد الرئيسيه لا بريزون شارج اللي هي زعما ديال المصروف ديالك والامور ديالك كامله. عندك لو دوموندور دوا برودوير لا بروف qu'il dispose pour la durée de son séjour en Espagne d'un somme mensuelle équivalent à la totalité ديال لي بريم. اللي كيطلب الفيزا خصو يعطيهم الدليل على انه يتوفر على واحد لاصوم، واحد المجموع شهري ايكيفالون بالتوتاليتي ديال لي بريم هو لانديز دو الامبلوي اون اسبان، هو لانديز ديال العمل هنايا في اسبانيا. دون لو مونطون بوغ 2020 هذا المونطون هذا المجموع في 2020 افيكتيف 537 ديال الاورو اللي هي تقريبا 5500 درهم في الشهر. العام كامل غادي يطلع لك تقريبا ب 6 مليون ونص هنا ديال الاورو، 6454 ديال الاورو اللي هي تقريبا واحد 7 ديال الملايين الا جبنا منها رديناها الدرهم المغربيه. ولكن لو كو دي زيتود الرسوم ديال التسجيل راه ما داخلاش فيه. الا قلتي مثلا غادي تخلص 4000 درهم ديال التسجيل راه ما داخلاش في هذه ديال المصاريف ديالك، ديال الكراء، المصروف، الماكله، هادشي هذا كامل. دونك لو كو دي études lorsqu'ils sont payés n'est pas pris en compte dans ce calcul. زعما في هذا الحساب هذا ما داخلاش المصاريف ديال التسجيل. كيفاش غادي نجوستيفيو هاد لي غوسورس؟ هاد لي غوسورس غادي نجوستيفيوهم بهاد الطريقه هذه اللي غادي نهضر عليها. اول حاجه هي تكون انت هو اللي غادي تضمن راسك، تكون انت هي غادي تضمن راسك. عندك منحه، يا اما عندك منحه يا اما شي واحد غادي يضمنك، وهنا ثلاثه كاملين غادي نهضروا عليهم. اول حاجه الا كان عندك منحه، هذه فرصه للناس اللي ما عندهاش، الله يحسن العوان، راه هي ممكن انها تقلب على منحه وتجي تقرا هنايا في اسبانيا. ولكن غادي نقول لك راه الا طلبتي منحه راك من بعد 3 سنين ما غاديش تقدر تبدل الوراق ديالك. هذه واحد المشكل اللي هو كبير كيطلبوه. ممكن تدفعوك اي واحد زعما كاين واحد الطريقه، ولكن عموما راك الا بغيتي تدفع يعني قانوني بحال انك من ايتيديون تبدلو لخدام راه صعيبه بزاف. دونك اول حاجه الناس اللي عندها المنحه انديكي جوستيفي او موين دو دوكيمون بروبون لو مونطون دو لا بورس، تقول لهم شحال الطوطال يعني شحال غادي يعطيوك في ديك المنحه. بريسيزي لو كا ايشيون سي لوتيديون فا ديسبوزي دي ريسورس اوتر، ولا كانوا عندك شي موارد اللي هي ايضا غادي تصرف عليها، دونك حتى هي كتقدم المنحه ديالك وجميع الاوراق ديالها وتقدم حتى لي ريسورس اللي عندك. سي ليتيديون ديسبوز دي ريسورس بروبر، الا كانوا عندك موارد ديالك انت يعني بفلوسك غادي تجي، يعني ماشي شي واحد غادي يضمنك، غادي تضمن انت راسك بيدك. انديكي ياك سي ليتيديون ديسبوز دي ريسورس بروبر اللي كان عنده موارد ديال الرئيسيه ديالو شخصيه. انديكي كيل سون سي مويان ايكونوميك اي لوغ مونطون، غادي تبين لهم شنو هما هاد لي مويان هادو وشحال ديال اللي عندك. يفورنير لان دي بليزيور جوستيفيكاتيف، خصك تعطيهم لي جوستيفيكاتيف سويفون. اتيستاسيون بانكير ديال البنكه، روليفي ديال الكونت ديال 3 شهور الاخرى، اتيستاسيون ترافاي و ديال كوتيزاسيون ديال سي ان اس اس ملي كتكون خدام، جوستيفيكاتيف ديال اكتيفيتي انديبوندونت اوتر دوكيمون ديال اكتيفيتي انديبوندونت، اي مصاريف ولا الامور كامله بانك تبين عندك رزقك ضروري خصك تعطيهم لهم. مثلا عندك واحد الدار كارهه كتدخل لك فليسات كتدخلها حتى هي، مثلا عندك مثلا واحد الخدمه، عندك شي بروجي، اي حاجه كتبين بانك عندك فلوس كتحطها لهم كجوستيفيكاتيف شخصي. دابا نشوفوا الحاله ديال شي واحد من العائله ديالك غادي يضمنك، وهنا كنقول حتى العائله ديالك خصو ضروري تكون واحد الصله ديال القرابه، وكل ما كداك صله القرابه اللي هي مباشره معك كتكون يعني مقبوله. ما يمكنش شي واحد كل شويه يكون مثلا هنا في المغرب او لا يكون مثلا في اسبانيا ولا يكون في شي دوله اخرى، ما كاينش مشكل، ولكن خصو يكون واحد الصله ديال القرابه اللي بيناتكم. واحد الحاجه اللي باش نسيت ما هضرت عليها، ملي هضرنا على المونطون هذا، راه هو غادي تعمل بلوكاج، خصك ضروري تبلوكي. راه قبل ما كانش البلوكاج، دابا رجعت ضروري انك تبلوكي داك الفلوس. وهنا غادي نقول لك واحد الحاجه، هنا دابا غنكمل الشرح وغادي نهضروا على هذا البلوكاج شنو. اون كا دي ريسورس فورني باغ مون دو فامي، الا كانوا لي ريسورس شي واحد من لا فامي ديالك هو اللي غادي يتكلف بك غادي يضمنك، بريزونتي بور لو مونبر دو لا فامي، هو خصو يقدم هاد الشيء هذا كامل، لا ريسبونسابيلتي زعما مسؤول عليها وغادي يقدم هاد الوثائق ديالك. اتيستاسيون دومبلوا، شهاده ديال العمل، سيرتيفيكا ديال سي ان اس اس ديال الضمان الاجتماعي بور لي بيرسون كي ترافاي الوغ كونت، شي واحد كيخدم زعما يعني كيخدم مع الدوله ولا كيخدم عنده مع شركه، دونك كيقدم شهاده ديال العمل، سيرتيفيكا ديال الضمان الاجتماعي. ولا شي واحد اللي عنده مشروع خاص لي جوستيفيكاتيف كوريسبوندون، شي واحد اللي عنده مشروع خاص يعني تاجر عنده هذاك، دونك كيقدم الريجستر كوميرس ديالو، الاوراق ديال الشركه ديالو، المداخل والمصاريف وداك الشيء ديال الشركه ديالو، الارباح وداك الشيء كامل خصو يقدمه. اتيستاسيون بانكير ديال روليفي بانكير ديال 3 ديرني موا، 3 شهور الاخرى ضروري خصك تقدم فيها الغولوفي بانكير، يعني
شنو دخلتي وشنو خرجتي في هذيك 3 شهور الاخر. دونك هنايا ضروريه خصنا نديروها بلوكاج. راه في 2018 تبدل هذا الشيء هذا. قبل البلوكاج ما كانش مشكل، كان عندك رزقك باش ضروري تبلوكيج، ولكن دابا كاين ان بلوكاج. هنا غادي نهضر معكم بان القضيه ماشي بهذا التعقيد هذا. كاين سوا غادي تمر لهم بلوكاج او لا ماشي بلوكاج، راه الفلوس هذوك ماشي ضروري انك زعما تحاديهم، راه ممكن تعمل بلوكاج وما تخرجش منهم نهائيا وفلوسك، اولا في الحاله انك مثلا بغيتي تسلفهم عند شي واحد اولا شي واحد اللي غادي يضمنك، راه غادي يعمل لك ان بلوكاج وراه ماشي اشكال اللي هو كبير. مي غادي تشد الفيزا ديالك، شد الفلوس هذوك كاملين وردهم وليهم ولا دير بهم اللي بغيتي، ولكن الفيزا ديالك راك انت شديتيها. ما غادي يقدر حتى شي واحد يهضر معاك ملي غادي تشد الفيزا ديالك. دونك يا سلفهم يا شي حاجه. دونك ولكن شوف شي واحد اللي خدام مع الدوله، شي واحد اللي عنده واحد الخدمه رسميه، دونك اللي هو كيكون عنده موارد اللي كتدخلو هو يضمنك، وضروري خصو يكون من العائله ديالك اولا من الافضل انه يكون والديك. دونك لهذا البلوكاج بلا ما نعقدوا الامور ديالو، الا خصنا نبلوكيو وخصنا نبلوكيو هاد تقريبا 7 ديال المليون، بالاضافه اننا يكون عندنا في الحساب اولا حتى هي نبلوكيوها واحد تقريبا 1.5 مليون اللي كيطلبوا لك في الشهر الاولاني. يعني في الشهر الاولاني الديماغاج غادي تجي وتسافر والامور ما عارف والو، دونك بحال اللي واحد الريزيرف ديال 1.5 مليون. دونك هنا كنكون وصلنا داك الشائعه اللي ماشي هي شائعه، اللي هي غير ما مشروحاش مزيان. شنو هي قبل ما كانتش يعني ضروري انك تبلوكي غير رزقك عندك ما كتبين لهم والو، غير كدير لهم الحساب طال. دونك كيقبلوا لك دابا ولا البلوكاج ضروريه، لانهم بداو كيقولوا المغاربه بانكم كتخليو نامبورط كي يطلع ما كتعملوا حتى شي كونترول، ودخلت فيها الداخليه دابا هاد الامور هادي. دونك ضروري انك تعمل ان بلوكاج ديال الفلوس. هاد البلوكاج خصو يكون فيه هاد الجمله هادي: بلوكاج فخي ديال سكولاريتي، والغوليفي بانكير حتى هو تكون مذكوره فيه هذاك البلوكاج ديالك. نقطه اخرى هي الجوستيفيكاتيف ديال ليبرجمون اون اسبان بوندون لو سيجور افيك مونسيون دو لادريس. بالنسبه هنا عندنا جوج ديال الحالات، يا اما غادي تستعمل لي سيت ويب ديال ايدياليستا بادي فوتوكاسا. دونك هادو ان شاء الله يا ربي الا بغيتو نقدر نعمل لكم زعما كيفاش تقلب على الكرا، ما كاين حتى شي مشكل. هادو يا اما تدبر شي شومبغا ولا دار اللي غادي تكريها وصرد لك كونطرا تخلصوا داكشي وغادي يصرد لك كونطرا ديال الكرا. سينو غادي تعمل ريزيرفاسيون في لوطيل، واحد لوطيل ديال 15 ولا ديال شهر 15 يوم اولا شهر، وتا هي راه هي مقبوله ماشي مشكل. L'assurance de maladie pour les étudiants et autres à l'étranger. Assurance ديال المالادي، الشهاده ديال الطبيه هضرنا عليها قبيلتي، وهنا اسيرونس ديال المالادي ديال الطلبه. هذا ماشي شي حاجه اللي هي كبيره، كتخلص 450 درهم للعام، قطعوا العام الاولاني ولا 2 عامين الا 2 عامين 2 عام 3 عام جيت المغرب. قطعوا العام الاولاني ضروري انك تخلصوا، كيعملوا 450 حتى ل 500 درهم. ما بغيتش نعمل اشهار للشركات، انا كنت ملتو عند سهم اسيرونس، انا عملت لها الاشهار فابور الله يلقيها ليا واخا. ولكن صراحه الله هاد لي زاسيرونس ما كينفعوك بولو. شكون معكم هادو غير كينفعوك كيفاش دير الفيزا، من بعد الا احتجتيهم الله ما تحلم انك تشوفهم، الله يلقيها تواصل جذبوهم. هذه هي اول حاجه. واخا بالنسبه لي زوتيد عندك هنايا بريزونتي ايغالمون لي بيس سويفون. هادو هما اللي غادي تقدم بالنسبه يعني كدلائل ديال الدراسه ديالك اللي تخدا دميسيون رساله ولا ديال الوثيقه ديال القبول ديالك في ديك المؤسسه اللي هي بيبليك ولا بريفي اوفيسيال، زعما تكون اوفيسيال هنايا في اسبانيا. تاع الامور هذه كونتوني ديال البروغرام المقرر الدراسي ديالك. هنايا في هذيك ديال الشهاده ديال القبول ضروري خص يكون الاسم ديالك، الشعبه اللي غادي تقرا فيها، القسم اللي غادي تقرا فيها. دونك الشهاده ديال القبول كتكون راهي معروفه شنو هي. الكونتوني ديال البروغرام شنو غادي تقرا، هذا غير من لاباج ديال الاوفيسيال ديال المدرسه ديالك راه كتشوف شنو غادي تقرا والمحاور وشحال فيه ديال الوقت. البيمون ديال الفري دانسكريبسيون ضروري خصك قبل ما تطلب الفيزا خصك تخلص، ما فيهاش شك، ضروري خصك تخلص ما فيهاش شك نهائيا. هادو بالنسبه للحالات ديال الغوشيرش ديال الفورماسيون ستاج، هاد الامور هادي ما غاديش نهضر عليهم، غادي نهود ديريكت الامور اللي هي مهمه. اول نقطه هي الدوموند ديال الغونديفو. ما تستناش حتى يقبلوك في المدارس، مثلا عوال غادي تدفع في شهر 9 راه بدا دفع من دابا في النص ديال شهر 9 يكون عندك الغونديفو ديال الفيزا، سينو راه ما غاديش يقبلوا لك. الا مثلا تسنيتي حتى شهر 9 عادك تدفع الغونديفو ديال الفيزا، غادي يعطيوك الغونديفو حتى شهر 10 ولا 11 ولا 12، راه ديريكتومون رافض، غادي تخسر فلوسك نهائيا. الحاجه وجد لها على بكري. الديبو ديال الدوسي واحد الامر اللي هو مهم. النهار اللي غادي تمشي تدفع غادي يعطيوك غونديفو، غادي تمشي تدفع الدوسي ديالك، ما تصدرش العربيه. الا بغيتي يكون عندك حظوظ اللي هي كبيره ما تقدرش العربيه، انت راك غطالع تقرا.
بمعنى انك عندك واحد النيفو ديال الاسبانيه، دونك ما تهضرش بالعربيه نهائيا. قدم لهم الوثائق. Hola, buenos días. Vengo a presentar la documentación necesaria para el visado de estudiantes. جيت باش نقدم لكم زعما الوثائق الاساسيه ديال باش ديال الفيزا ديال الاتيديون. وغادي هما غادي يبقى يقولوا لك ديك كلمات وجملات، ماشي الاسبانيه ديال من سيرفانتيس ولا الروينا، الاسبانيه اللي هي عاديه. مي داش لا فوتوش بور فاور، مي داش لا انسكريبسيون الى ماتريكولا الانستيتوتو. هاد الامور اللي هي بسيطه، غير نيفو عادي صغير مره غادي تعرف. حاول ما تصدرش العربيه داك النهار، لانه داك اللي كيشبر من عندك الدوسي راه كينوطي من بعد. واش هضرتي الاسبانيه، واش هضرتي حتى كلمه بالاسبانيه، واش كنتي هضر معاك الاسبانيه وما فهمتيش، دونك كينوطي هو كلشي. وراه هذا الامر هذا الا هضرتي اسبانيه يقدر يعفيك حتى من المقابله ولا المكالمه اللي كيعملوا لك. الا كنتي هضرتي معاهم مزيان راه يقدر يقول لهم صافي هذا كينوطي بان عنده النيفو في الاسبانيول، ما غاديش يسولك من بعد. تراديكسيون، اي وثيقه اللي ماشي بالاسبانيه خصك تعمل لها زعما لا بوستي ديال الايه ومن بعد ترجمه الاسبانيه. الفخي ديال الدوسي هي 638 درهم ديال الفيزا اللي كتخسر عليها. اي وثيقه خصك تعمل لها لومولوغاسيون ديال الايه كما قلت لك، ومن بعد عاد كتعمل لها الفوتوكوبي. واخا مزيان الفوتوكوبي هنايا هضرنا عليه. الفيزا ملي كيعيطوا لك ساعتك هذاك، هنايا عندنا ان اونتروتيان. في اي لحظه القنصل ممكن يعيط لك يا باغ تليفون او يعيطوا لك تجي عندهم القنصليه باش تجوز معاهم ان اونتروتيان. هذا الاونتروتيان لانك غادي تقرا في اسبانيا، دونك خصك تقنعوا باللغه وعلاش غادي تقرا وشنو غادي تقرا، بانه باش ما يكونش الشك بانك جاي غير تحرك. دونك ضروري هذا الامر هذا. بالنسبه الى بغيتوا واحد الفيديو حتى هو كيفاش تهضر مع القنصل والامور هذه كامله، راه هي ممكن اننا نعملها، ما كاين حتى شي اشكال. الا وجدتي الوثائق ديالك كامله راه كون متاكد 100% راه غادي يقبلوا لك الفيزا، لانك جميع يعني الوثائق اللي طلبوها لك كاينه، جميع الشروط متوفره فيك، الامور كامله واخا سلفتي ولا دبرتي ولا علم الله مشيتيها، ولكن الوثائق ديالك كامله جبتيها وكل شيء اللي طلبوا في الفيزا راك عطيتيهم لهم، دونك غادي يقبلوك، ما كاين حتى شي اشكال. ولكن كاينه بزاف ديال الاسباب باش ان الواحد كيترفض، وهاد الاسباب غادي نلخصهم لكم. الاغلبيه اللي كيترفضوا عليهم بزاف ديال الناس وما هادو الوثائق غير كامله، يعني الواحد ما كيعطيش جميع الوثائق اللي كيطلبوا منه. حنا شفنا الوثائق كامله وشنو خصك تعطيه. ثاني حاجه المستوى ديال اللغه، وان الواحد ملي كيمشي مثلا يدوز لونتروتيان ولا يمشي يدفع ولا الامور كيشوفوا بانه اصلا ما عنده علاقه بالاسبانيه، ما كيهضر حتى شي جمله مفيده بالاسبانيه ودافع انه غادي يقرا في اسبانيا. كيفاش غادي تعمل؟ لا ما كايناش اللوجيك نهائيا. ثالث حاجه هو التاخير، هو انك تعطل بزاف باش تبا الغونديفو. الناس كيكونوا ديجا بداو يقراو في اسبانيا وانت عاد غادي تسجل، غادي تدفع الفيزا، غادي الروينه. دونك في هذه الحاله هذه صعيب انهم يعطيوك الفيزا، لانك اصلا غادي تدخل غوطار بثلاث شهور. سي بريسك امبوسيبل انهم يعطيوك الفيزا في هذه الحاله هذه. هادو هما اغلب الاسباب اللي كيترفضوا عليهم الفيزا. لهذا النصائح ديالي لكم، عندك ولا ما عندكش تقاتل، شوف مين دبر فليسات، حطهم، اعمل واحد البلوكاج ديالك، حقق داك الوثائق زعما الشروط اللي كيطلبوا منك. من بعد ملي تجينا اسبانيا الا ما عندكش خدم وتقاتل على راسك، راه ما كاينش مشكل نهائيا. اللغه ما كيطلبوش منك شهاده، ولكن ضروري خصو يكون عندك اللغه، لانك غادي تجي اسبانيا واحد الدوله اللي كيهضروا الاسبانيه فقط، غادي تجي تقرا بها. لهذا ضروري تعلمها، كيلك سوا في الدار ولا فيما بغيتي، ضروري خصك تعلم اللغه. ولا بريباراسيون اللي تكون قبل، يعني وجد قبل هاد الامور هادي، ماشي حتى لاخر لحظه عادك تنوض توجد وتترون، لانك غادي ترون اصلا بوحدك وما غاديش تجمع داك الشيء مضبوط. وهادو كانوا هما الوثائق اللي خصك تجمع في الفيزا، جميع لي ديتاي ديال الفيزا. الا بغيتو نعمل لكم فيديوهات على مثلا كيفاش تقلب على الكرا، الاسئله ديالكم اللي باقا ما واضحاش حتى هي، المعيشه كيفاش واش غاليه ولا رخيصه، بزاف ديال الامور اللي ممكن انا نعملوا عليها فيديوهات. خليو لي تعاليق لتحت واش من المواضيع اللي بغيتو نهضروا عليها، ولا شنو المواضيع اللي تبغيو تعرفوا عليها معلومات اكثر، ولا مثلا فيديو اللي كيفاش تقنع القنصل كيفاش دوز لونتروتيان ديال مثلا ديال القرايه، حتى هو كيفاش ندوزوه، راه ممكن ان زعما نعملوا عليه فيديو. هاد الامور كامله ان شاء الله يا ربي نقدروا نعملوها. دونك اول حاجه غادي هنايا الا باقي ما اشتركتيش راك هود اعمل ابوني، اكتيفي هذاك الجرس، لانه ضروري خصك تاكتيفي. وانستغرام ضروري تدوزلو، لانني اي حاجه كنحطها تما. انا ما فيديوهات دابا ساعه ما كنحطش بزاف ديال الفيديوهات، كنحط غير اللي مهم، والاخبار اللي هي يعني المستجدات وداك الشيء راه قلت لكم ديجا كنحطها في انستغرام. نتلاقاو ان شاء الله يا ربي في فيديو جديد واستفاده جديده.